القضيه. شتي الحياة كتعطيك فرصة وحده، فرصة وحده، والحياة عادلة. يعني اي واحد فينا راه كتعطيه فرصة. كاينين الناس اللي كيعيقوا بالفرصه ديالهم وكينطلقوا وتيشدوا فيها بيديهم وسنانهم وكيوصلوا، لانه عاق بان هذيك هي الفرصة ديالو. كاينين الناس اللي كتكون عنده الفرصة وما كيحسش بها راه الفرصة ديالو هذيك، حتى تدوز عاد تيقول لك، وجربوا شوفوا الناس القدام، تيقول لك اودي في ايامات كان ممكن ندير، كان راه كان وكان واصبح واخواتها. الفرصة الخوت راه كتعطي فرصة. انا ديما هادشي كنت نامن به ملي كنت صغير، وفعلا ملي تعطاتني الفرصة شديت بها بيدي وسناني. يعني يا خاي ولا اختي ديما حس ملي تحس بهذيك، ملي تحس بان الفرصة ديالك ما تزقلهاش، ما تزقلهاش باي شكل من الاشكال، شد فيها بيديك وسنانك. ولا كنتي باقي كتحس ان الفرصة باقا ما جاتكش او لا باقي ما كانتش متاحة لك، هي تسنى، كون على يقين غتجيك الفرصة عندك. راه الحياة عادلة، غتجيك الفرصة، غير تسناها.